بسم الله الرحمن الرحيم. فلما دخلوا عليه قالوا يا أيها العزيز مسنا وأهلنا الضر وجئنا ببضاعة مزجاة فأوف لنا الكيل. وجئنا ببضاعة مزجاة فأوف لنا الكيل وتصدق علينا إن الله يجزي المتصدقين. قال هل علمتم ما فعلتم بيوسف؟ لا إله إلا الله. قال هل علمتم ما فعلتم بيوسف وأخيه أنتم جاهلون؟ قالوا أئنك لأنت يوسف؟ قال هل علمتم ما فعلتم بيوسف وأخيه إذ أنتم جاهلون؟ قالوا أئنك لأنت يوسف. الله ما شاء الله. قالوا أئنك لأنت يوسف؟ قال أنا يوسف وهذا أخي. قالوا أئنك لأنت يوسف؟ قال أنا يوسف وهذا أخي قد من الله علينا. الله ما شاء الله. قال أنا يوسف وهذا أخي قد من الله علينا. قد من الله علينا إنه من يتق ويصبر فإن الله لا يضيع أجر المحسنين. الله
تثريب عليكم اليوم. الله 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 ما شاء الله. لا تثريب عليكم اليوم يغفر الله لكم. الله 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 وهو أرحم الراحمين. الله الله. قالوا تالله لقد آثرك الله علينا وإن كنا لخاطئين. قال لا تثريب عليكم اليوم. الله الله. وإن كنا لخاطئين. قال لا تثريب عليكم اليوم يغفر الله لكم وهو أرحم الراحمين. الله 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 ما شاء الله. قال لا تثريب